هناك نوع من المناوشات الكلامية إذا صح التعبير بين القوى الأمنية وما بين الموجودين الناشطين من عفوا من بدنا نحاسب. إذن